انا محمد، واني من النوع اللي ما يعبر يوم بدون ما العب طوبه، بس صار اسبوع واني ما العب لان ماكو حجز. ها، ايش سويتوا؟ يابا، احنا جاهزين بس شوف لنا حجز. عود، مو هنا المشكله. عمي، اكو حجز؟ لا والله قلبي، ماكو حجز. وهاي مشكلتي، ماكو حجز، ماكو حجز حبيبي، ماكو حجز. اكو حجز؟ لا، ماكو عيني. اكو حجز؟ ماكو. وين تباوع؟ ماكو حجز. ماكو حجز. ماكو حجز؟ لا والله، كلها محجوز. تدري انت كلش قديم، هسه اكو تطبيق لاعب تقدر تحجز اي ساحه وانت ببيتك، ليش جاي هنا؟ عاد يا تطبيق، شو اسمه التطبيق؟ تطبيق لاعوب. تطبيق لاعوب مسهل لك حجز الملعب ويخليك تحجز الملعب وانت قاعد بالبيت، وموجودة بها كل تفاصيل الملاعب من سعر الملعب والخدمات الموجودة بالملعب. تدخل الملعب وتشوف الأوقات المتاحة وتدوس على طلب الحجز حتى تحجز الملعب. وأنا هسه وأخيرا لقيت ملعب، يلا نبدي. واكيد اذا كنت لاعب حنتواصل وياك وندخلك بالاختبارات اللي من خلالها حنوصلك للاحتراف. خليك لاعب ونزل التطبيق.